قمنا زلزلني طلع في دماغي لو شوية عدي عليك وتنزلي ده انت في دماغي وحقك علي طول حصان زلزلني تعالى دلعك ايه عيناك جنبك مش هتعبك والمكان هيعجبك تعالى بحلفك يا الله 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 احلى يوسف ولا يخرب بيت مطنك ولا ولع قلبي منك باين من الضحكة سنك صف اللولي وياقوت ولا لما تعدي قصادي انا بتعب وافضل انادي ولا امتى تحس فؤادي دايب من لهفة موت انا عشقك للنهاية وكلامي ده مش كفاية ده انا ميت دليل معايا من القصة لحد القلب ولا شوف لحل في حياتي ده انا عندي الطبيب يوماتي ولا شوف لحل في حياتي ده انا عندي الطبيب يوماتي ما برتاحش غير وانت آتي واتعب قوي لما اجيب ولا يخرب بيت مطنك ولا ولع قلبي منك باين من الضحكة سنك صفي اللولي وياقوت عليك عيون لا بتنافي ولا بتخون وفيها من الامل مخزون وفيها من الجمال اسرار عليك كلام يمشي الحزن وبقى تمام يطمن قلبي يرجع كان فكون انا وانت كالاطفال عليك السلام يعويني على الايام في طاعات زقني لقدام وبيابه كمل المشوار عليك ودك حلاوه صوت ونظره شوق هكون زعلان اشوفك يا رب واحس براحه واستجرام عليك كمال وقلبك صافي وابن حلال معاكي بعيش في راعي بال ومن غيرك بكون مقطار وجودي خير في ضحكة تخلي يومي جميل بتسند ضهري وقت ما ميل انا فعلا غيري بتختار من يوم بعدك وانا قلبي مكسور وحزين محتار مش عارف الدنيا واخداني لفين صعبا على قلبي فراق طب هعمل ايه جوايا حنين علشانك ازاي داري طمنا عليك قول فينا لقيك مشتال عنيك وبموت من شوقي ليك وازاي انا اعيش لو مش وياك مش قادر انساك ايامي بقيت من غيرك ماليها الويل بتعذب كل ما يجي عليا الليل وبروح على صورتك اخدها في حضني وانام اهي حاجة وبتصبرني على الايام دايما روحك حواليا وفي كل مكان بتهون ياما عليا سنين حرمان ما بلاش الاندمانة راح تتعب اويانك ولا احنا عشان بنحبك تشتري من بقى في اوانك ما بلاش الاندمانة مان ما انا بلاش دمانة هتلوي ويان ما بلاش حركاتك دي
والله احنا شاب بنحبك تشتري ونباع فوانه ما بلاش اللون ده معانا معانا بلاش ده معانا. الله الله الله. مساء الخير اعزائي المشاهدين والقناه جريده الوطن في كل مكان متابعين معاكم اللايف. معانا يوسف الطفل اللي ابهر الجميع بصوته وموهبته الجميله عبد الهادي محمد فؤاد الغلاب عبد الهادي امين. هم داخلين تحدي مش تحدي هم حبوا يوريكم خامات صوتهم وانتوا تحكموا. هتسمعنا ايه بقى يوسف؟ تسمعنا حاجه ثانيه؟ ايه رايك تشوف يوسف الاول عبد الهادي؟ لا بصراحه النهارده انا جيت عشان اشوف يوسف، يوسف جميل جدا بصراحه وان شاء الله متوقع له باذن الله يبقى نجم كبير باذن الله وربنا يكرمه ان شاء الله. وانت ايه رايك في صوت عبد الهادي؟ صوته حلو؟ انت اول ما سمعت صوته قلت لي ماشي حاضر اتحداك. طب يلا على كل لون. على كل لون شفتك يا دنيا ما تداريش وما تعمليش في البريعة ما تديبيش ليه وفاتي دي كل حاجة ملتاي يا ما انت فيك خليتيني كرايش وشمالانة مستصداني وجيالي دايما علي وشمالانة ده انت بقيتي بتفرحي بمعيني حطاني في دماغك زيادة عن اللزوم كران كراني ليه كران معرفش انا للدرجة دي. الله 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 الله. رد عليه عبد الله. قول عليا الا عمري ما قاله حد النهارده بس انا عرفتك بجد يلا اللي في 100 حكايه ما انت مش فارق معايا مش هنزل مستوايا لك وارد انا ابني بلد انا بفهم في الاصول وده مهما قلت انا مش هقول هعمل حساب لهواك ما انا عشت معاك كام سنه انا ابن بلد انا مش بيع كلام انت اللي جواك مش تمام وانت اللي بعت سنين وفي غمضة عين مش انا بالورق والقلم هديني متألم انا شفت فيك مرمطة وعرفت مين اللي ظلم ليه اللي جايلك اجنبي حلف عليكي طبطبي وتركب الوش الخشب ولا اللي منك تنبي عرف سواد العسل اضل عليك الوصل ازاي قوليلي مكمله وكل ده فيك حصل يا بلد ما عند نفسه كل حاجه واتساه ازاي وانا صبر انت لسه بشوف فيك امل. الله الله الله. ويلي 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 بعد سنين في الغربة شافوني قالوا لي جايب ايه من بره قلت يا ريتهم لو سألوني انا في الغربة بكيت كم مرة جبت حاجات من اللي يحبوها جبت فلوس ويا ريت ياخدوها ويردوا لي شباب ضاع مني وسنين مت وهم عاشوها على ايه بس يا ناس حاسدني واشقى فيكم اسعد مني انتم عشتم احلى سنينكم وانا في الغربة ما عشت السني انا الكبير قبل اواني وبختي للغربة رماني خدوا مني كل اللي جمعته وارجع صغير من تاني ويلي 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 سمعنا براحة ابتديت ابني
انسان مخيف ضحك على قلبي النضيف، عملوا مني انسان مخيف ضيعوا علم البريك، قتلوا تبت عشان اعيك، هما ليه الناس كده مالهمش خير في الطيبين، بيعملوني مليون عذاب من الظالم مليون سنين، عشت احسن من عيني وهم لابوا ما قدروش، وقلبي استوى من معايا حد يقول امين، موتوا فيا الجدع شغلوا بالي بالطمع، موتوا فيا الجدع شغلوا بالي بالطمع. الله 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 الله، حلمك مش ضاع ولا حاجه يا يوسف، انت هتجري ورا حلمك ان شاء الله هيوصل باذن الله وربنا هيكرمه. قول لي بقى مين المطرب اللي نفسك تقابله وبتحلم ان انت تغني معاه؟ احمد سعد. احمد سعد؟ اه. بتحب ايه؟ بتحب اغانيه؟ اه بالذات عليك عيون. عليك عيون؟ اه بحبها. ونفسك تقابله؟ الله الله. اه. سمعنا جزء صغير منها وبعد كده الغزاله رايقه. عليك عيون؟ اه. عليك عيون. قول الاول نفسك الفنان احمد سعد يسمع الاغنيه دي. نفسك الفنان احمد سعد؟ نفسك انت مش نفسك. نفسي اسمع احمد سعد. ان شاء الله احمد سعد هيسمعه باذن الله. يلا. هيوصل له. عليك عيون لعبتنا في ولا بتخون، وفي امن الامل مخزون، وفي امن الجمال اسرار، عليك كلام يمشي الحزن وبقى تمام، يطمن قلبي يرجع خان، فكون انا وانت كالاطفال، عليك سلام يعويني على الايام، في تزقني القدام وبيابة كمل المشوار، عليك قدوم حلاوة صوت ونظرة شوق، اكون سعيد انا اشوفك يا رب واحس براحة واستجرام. الله الله الله. يعني لو عرفت الأغنية تحب تسمعوا لي ايه؟ انت تسمعني ايه وعادي الاول؟ قول نحلم على كيفنا. ارفع راسك يا يوسف. نحلم على كيفنا نغلب عذاب خوفنا، نرسم على كفوفنا قلب وسهم ترمى، ما يهمناش الليل ولا ألف جرح وويل، طول ما الحياة بتنيل نعدلها واحنا سوا، كل الجراح بتعدي والعمر راجع وردي، كل الجراح بتعدي والعمر راجع وردي، ليه احلم على قدي ما يكون لحلم حدود، قادر هكون وهكون عاشق بحب الكون، قادر هكون وهكون عاشق بحب الكون، والامنيات واللون والفجر لما يعود، نحلم على كيفنا نغلب عذاب خوفنا، نرسم على كفوفنا قلب وسهم ترمى، ما يهمناش الليل ولا ألف جرح وويل، طول ما الحياة بتميل نعدلها واحنا سوا. والناس الحلوه السيئه يا سيدي يا جمال ومال وضغط كتير علي، ما تقرب مني حبه لا لسه شويه حبه،
طب وحياه المحبه نبقي جنبي خلاص خليك الغزاله ريه من الناس الحلوه السيد يا سيدي يا جمال ومال وضغطك كتير علي وتقرب مني حب لا لسه شعب طب وحياه المحبه نبقي جنبي خلاص خليك الطبله دي لا ده قلبي الطبله دي لا ده قلبي الطبله دي الطبله دي لا ده قلبي ده قلبي الطبله دي الطبله دي ده قلبي ليه ضق ورا المقصود عاش يا الله اشكركم جدا كده خلاص باذن الله النهارده كان يوم جامد بصراحه لا ان شاء الله باذن الله هيوصل لاحمد سعد باذن الله وكل المطربين هيسمعوه وكل الناس هتسمعه باذن الله بنشكرك جدا عبد الهادي وبنشكر كل متابعي جريده الوطن احلى ناس وريت كل الناس ده يوسف ان شاء الله